السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من مامي كرافتس. فيديو النهاردة هننفذ مع بعض أسهل جوانتي كروشيه في العالم. حرفيا بجد فكرته سهلة وبسيطة جدا، مش محتاج مقاسات وحسابات كتير. لا، احنا ممكن نعمله كده واحنا قاعدين بنقيس على ايدينا وبنشتغل. هو مش محتاج مننا غير اننا نكون بنعرف نشتغل غرزة النص عمود والمنزلقة. طبعا الغرزتين سهلين واحنا اتعلمناهم مع بعض الفترة اللي فاتت، ولو انتي اول مرة تتابعينا فهتلاقي في الديسكريبشن بوكس وكمان في اول تعليق على الفيديو فيديو ازاي بنشتغل النص عمود وازاي بنشتغل المنزلقة، فيهم شرح مفصل ومبسط باذن الله. ولو انتي اول مرة تتابعينا خالص ما عندكيش اي خلفية عن الكروشيه، هتلاقي برضو في الديسكريبشن بوكس وفي اول تعليق على الفيديو لينك سلسلة تعلم الكروشيه من الصفر بشرح مفصل ومبسط باذن الله. هتشوفوا بس اول 3-4 دروس ومعاهم ازاي نشتغل النص عمود وتيجي تطبقي معانا بكل سهولة باذن الله. يلا على طول نبدأ فيديو النهارده. عشان نعمل الجوانتي هنحتاج اول حاجة الخيط. انا هستخدم خيط أليز بيركم كلاسيك، وهو خيط شتوي فتلته متوسطة السمك. وده رقم اللون، هو اللون كشمير. ده رقم اللون 161. هستخدم مع الأليز بيركم كلاسيك هنستخدم إبرة 4.5 مليمتر، وهنحتاج طبعا المقص وإبرة التنظيف ومتر القياس. وممكن كمان ما نحتاجش متر القياس لو هنعمله زي ما انا هقول لكم بالطريقه اللي احنا هننفذها دي. هنبدا اول حاجه بعقده البدايه، وهنعمل سلسله بدايه تكون بطول الجوانتي اللي احنا عايزينه. بمعنى ايه؟ خلينا نشتغل الاول وانا هبين لكم. 3 4 المفروض ان سلسله البدايه دي هي طول الجوانتي اللي انا عايزاه. يعني ايه طول الجوانتي؟ يعني المفروض هعمل سلسله البدايه دي تكون الطول اللي انا عايزاه بالشكل ده. لو انا مثلا عايزاه قصير لحد هنا كده خلاص كده تمام. احنا هنعمله اللي هو الجوانتي اللي من غير صوابع، يعني بيبقى بادئ من هنا كده تمام. هفضل ارتفع بالسلسله سلسله البدايه لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. انا عايزاه كمان اطول شويه. احنا كده عملنا 20 سلسله، ممكن نعمل كمان 10 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. انا هبدأ ب30 سلسلة على اساس انه يبقى طويل شوية. بصوا هو هيبدأ بنقيس من اول هنا كده، من اول النص الصابع ده كده لحد المقاس اللي احنا عايزينه، فهو هيبقى معايا بعد المعصم بشوية كده. بعد ما عملنا سلسلة بداية بطول الجوانتي اللي انا عايزاه ايا كان قصير طويل اي حاجة، هبتدي بعد كده اعمل ايه؟ هشتغل نص عمود عادي خالص زي ما احنا درسنا في فيديو النص عمود. يعني هعمل ايه؟ هرتفع ب2 سلسلة وهلف الخيط على الابرة. هسيب اول سلسلتين، هدخل في السلسلة الثالثة. دول اول سلسلتين اهم، هسيبهم وهدخل في ثالث سلسلة. هعمل ايه؟ هلف الخيط على الابرة وادخل في ضلع السلسلة، هاخد الخيط واطلع. هلاقي عندي على الابرة 3 حلقات، هاخد الخيط واطلع من ال3 حلقات مع بعض. تاني هلف الخيط على الابرة وادخل في ضلع السلسلة، اخد الخيط واطلع. هلاقي عندي على الابرة 3 حلقات، هاخد الخيط واطلع من ال3 حلقات، وهكذا هكمل باقي السطر نص عمود في كل سلسلة تقابلني. هنكمل نص عمود لحد اخر السطر ونرجع تاني. احنا كده خلصنا السطر الاول كله بغرزة النص عمود. طبعا احنا لازم نكون عارفين احنا بدأنا بكام سلسلة زي ما احنا متفقين في كل شغلنا، عشان نقدر نعد ونبقى عارفين كل دور معانا كام غرزة والقطعة تطلع معانا مظبوطة ومستقيمة. احنا بدأنا ب30 غرزة او ب30 سلسلة، وبعد كده ارتفعنا سلسلتين، يعني كأننا يعني بالظبط عملنا 32 سلسلة.
سيبنا الاتنين الاولانيين، بعد كده دخلنا في تالت واحدة، يعني المفروض هيكون عندي 30 نص عمود في كل دور. مهم كمان ليه اكون عارفة العدد، لان انا هعمل فردتين، فمهم اني اكون عارفة بيانات الفردة الاولى كويس، بدأت بكام سلسلة وارتفعت بكام سطر وكل حاجة، عشان الفردتين يطلعوا تيبيكال زي بعض بالظبط. نتنقل للسطر التاني عادي خالص، هنرتفع سلسلتين، هنقلب الشغل بتاعنا للناحية التانية، هناخد لفة خيط على الإبرة وندخل تحت حرف الفي زي ما متعودين في أي نص عمود، وناخد الخيط ونطلع. هنلاقي عندنا على الإبرة 3 حلقات، هاخد الخيط واطلع من ال3 حلقات كلهم. تاني النص عمود اللي بعده هاخد الخيط لفة خيط على الإبرة، هدخل تحت حرف الفي، هاخد الخيط واطلع، هاخد الخيط واطلع من ال3 حلقات اللي على الإبرة، وهكذا لحد آخر السطر. هنكمل نص عمود فوق كل نص عمود لحد آخر السطر. مفروض السطر التاني هيكون عندي 30 نص عمود زي السطر الأول بالظبط. هنشتغل لحد آخر السطر ونرجع تاني. كده خلصنا السطر التاني لحد آخره. هنرتفع للسطر التالت ازاي؟ نشتغل سلسلتين وهنقلب الشغل ونكمل شغل عادي. ناخد لفة خيط على الإبرة وندخل تحت حرف الفي، هناخد الخيط ونطلع، هلاقي عندي على الإبرة 3 حلقات، هاخد الخيط واطلع من ال3 حلقات، وهكذا برضو لحد آخر السطر. انا بعد كده بقى بعمل ايه، او ايه هي فكرة الجوانتي؟ الفكرة ان احنا زي ما قلنا ان سلسلة البداية هي طول الجوانتي، يعني المفروض ان الجوانتي هيبقى بالشكل ده كده معايا، المفروض انه لما يخلص هيكون بالشكل ده. فانا هفضل ارتفع بالسطور نص عمود فوق كل نص عمود رايح جاي زي ما احنا متعودين، هفضل ارتفع كده لحد ما القطعة اللي انا اشتغلتها تلف على ايدي كده للناحيتين. تمام، يعني هفضل ارتفع بالسطور من هنا كده ولحد ما القطعة تلف معايا وتوصل لحد الناحية التانية من تحت ايدي هنا كده، وبعد كده هنشوف هنقفلها ازاي. انا هرتفع بالسطور شوية لحد المقاس المناسب، وهرجع اوريكم او اوضح لكم الفكرة اكتر. رجعنا تاني بعد ما ارتفعنا شوية بالسطور. انا ارتفعت حوالي 20 سطر، المقاس بتاعي جه على 20 سطر. ازاي بقى ان احنا بناخد المقاس؟ ان احنا بعد ما ارتفعنا بالسطور بالطريقة دي بنجيب القطعة وبنقيسها على ايدينا كده، والمفروض ان القطعة تكون وصلت ان هي وصلت للمسافة دي، يعني ان انا ممكن بقى ابتدي اقفلها. فبفضل اشتغل لحد ما احس ان المقاس خلاص ظبط، وان هو بقى على مقاس ايدي او على ايد الشخص اللي انا بعملها له. اراعي ان المقاس ما يكونش يعني كبير، يعني لو هو يعني يدوب، علشان طبعا الصوف او الخيط عامه بيبقى فيه مطه شويه، فعشان القطعه او الجوانتي ما يبقاش واسع، المقاس يكون بالظبط علشان يبقى مظبوط على ايدي وما يبقاش واسع. نبتدي بعد كده ان احنا عايزين نقفله. هنقفله ازاي؟ ان احنا بنحطه على ايدينا بالطريقه دي، بنحطه عند نص الصوابع كده بالشكل ده، وبنبتدي احنا المفروض هنقفل وهنسيب بس فتحة للإبهام. فهبتدي أعلم أنا عايزة أقفل منين بالظبط. هبتدي أقفل من هنا مثلا، يعني أحط ماركر عند الغرزة دي كده، عشان دي هقفل من عندها، أو هسيب من أول هنا مفتوحة، وهشوف برضو كده. يبقى أنا هقفل من هنا أو هسيب من أول هنا مفتوح لحد بعد الإبهام، يعني لحد هنا تقريبا. يعني هسيب حوالي 1 2 3 4 5
6 7 8 9 حوالي 9 فتحة للصابع الإبهام. طبعا انا دلوقتي الجوانتي ارتفعت 20 سطر وهسيب 9 غرز، كل ده حسب الخيط والإبرة اللي انا مستخدماهم. يعني انا قلت ان انا مستخدمة خيط أليس بيركم كلاسيك، هو متوسط السمك وإبرة 4.5. فاحنا لو استخدمنا خيط سمكه اكبر منه فطبيعي ان احنا هنوصل للمقاس اللي احنا عايزينه بعدد سطور اقل من اللي احنا اشتغلناه في الخيط الارفع. ولو اخترنا خيط ارفع من ده برضو هنبقى محتاجين عدد سطور اكتر عشان نوصل للمقاس. فالمقاس هو اللي بيحكمني، ان زي ما احنا اتفقنا بنقيسه على ايدينا او على ايد الشخص اللي احنا بنعمله له. انا حددت خلاص ان انا عاوزة هسيب دول مفتوحين، فهعمل ايه بقى؟ هبتدي اجي كده، دي اخر غرزة انا اشتغلتها، عايزة اقفل على الظهر فهشتغل سلسلة وهبتدي اجيب ده وش الشغل، هبتدي اتنيها كده علشان اقفل على الظهر. تمام، وهقلب كده على الناحية التانية وابتدي اشتغل منزلقة في الجزء اللي انا عايزة اقفله كله. او طبعا ممكن افصل الخيط واخيطها بإبرة التنظيف، بإبرة التنظيف خياطة عادية خالص زي ما احنا اخدناها في كذا حاجة قبل كده. هنيجي هنا عند اول سلسلة خالص كده واول غرزة نص عمود، وهبتدي اشتغل منزلقة، يعني هاخد الخيط واطلع من كل الحلقات اللي على الابرة. وبعد كده هدخل برضو في السلسلة اللي بعدها وفي ضلع النص عمود اللي بعده بالشكل ده، واعمل منزلقة بالطريقة دي. ادخل في السلسلة اللي هي المفروض سلسلة البداية وضلع حرف الفي بتوع النص عمود. وصلت للغرزة اللي المفروض هقفل عندها او هسيبها مفتوحة، يعني مش هشتغل فيها. هنا ده الماركر بتاعي، وهبتدي اعمل ايه؟ مش هشتغل بقى في الغرز دي، هدخل في السلسلة بس، مش هدخل في الجهة التانية، هسيب الجهة التانية مفتوحة. انا عاوزة اتنقل من هنا لحد الماركر التاني من غير ما اقفل، علشان دي فتحة الابهام. فهبتدي هتنقل ازاي؟ هتنقل بمنزلقة بس في جهة واحدة اللي هي جهة سلسلة البداية اللي انا شغالة فيها. هبتدي ادخل في سلسلة البداية كده واشتغل منزلقة بالشكل ده كده. هاخد الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة تمام لحد ما اوصل لعلامة الماركر التاني. انا خلاص وصلت لها. فهبتدي اعمل ايه؟ ارجع اخد السلسلة مع ضلع الفي بتاع النص عمود تاني واشتغل منزلقة بالشكل ده. وهكمل بقى لحد اخر الجوانتي بتاعي.
وصلت لاخر سلسلة واخر غرزة نص عمود هدخل فيهم برضو واعمل منزلقة كده. انا قفلت الجوانتي بتاعي خلاص. فهبتدي اعمل ايه؟ هعمل سلسلة وهفصل الخيط بتاعي. هبتدي بقى انضف الخيوط دي عادي زي ما احنا متعودين في تنظيف الخيط. هندخله في ابرة التنظيف وهنخفيه برضو على الظهر قبل ما نقلب. بعد ما نضفنا الخيوط هنبتدي نشيل الماركرز اللي احنا حطيناها وهنقلب الجوانتي بتاعنا على الناحية التانية. الجوانتي بقى معانا بالشكل ده ودي فتحة الابهام. نجربه بقى كده في اللبس وده شكله بعد ما خلصناه. فكرته بسيطة وسهلة جدا ونقدر ننفذه بكل سهولة. انا كمان هعمل الفردة التانية وزي ما قلنا لما بنيجي اشتغل الفردة التانية بنطبق نفس بيانات الفردة الاولى بالظبط. يعني ممكن نكتبها في ورقة ان احنا بدأنا بكام سلسلة وسيبنا كام سلسلة وعندنا كام نص عمود في السطر واشتغلنا كام سطر بالظبط علشان الفردتين يطلعوا تيبيكال بالظبط نفس المقاس. هقول لكم هي مقاسها ايه. طبعا ده المقاس الكبير يعني. انا اشتغلت هم 20 سطر بالاليس بيركمباتيك وبابرة 4.5 وهي مقاسها حوالي 17 او 17.5 سنتي. نعمل حسابنا ان بعد كده الصوف بيريح شوية وبيمط كمان في اللبس فنكون عاملينه يكون متماسك شوية. هكمل الفردة التانية وارجع اوريكم شكله ان شاء الله. خلصنا الجوانتي بتاعنا. طبعا احنا نقدر نزينه مثلا باي وردة او نضيف عليه قطعة جوبير او ستان او زرار شكله حلو. يعني الافكار كتير قوي بس انا قلت ان انا هجيبه لكم كده بشكله الساده خالص الطبيعي عشان اوريكم برضو انه شكله بيبقى حلو. هو عملي جدا وبيدفي وحلو قوي. اتمنى ان شاء الله ان الفكره تكون عجبتكم وان انتوا تطبقوها وهستنى رايكم ان شاء الله. في حد ليه اي سؤال او استفسار تقدروا تسيبولي في سؤالكم في كومنت تحت الفيديو. واستنوا ان شاء الله مشاريعنا الجديده واستنونا وتابعونا.